اهلا وسهلا فيكم في برنامج الشيف وردان. اليوم بدي اعلمكم كيف تقشروا توم. هلا بتجيبوا الراس هيك مثل ما هو، بتفقشوا هيك الحبات، شايفينه؟ شايفينه؟ هيك بنحطهم بقلب مطربان ضغط تبع المايونيز، يكون مستعملينه وما دافعين حقه. هيك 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 بتسكروا وبتبلش. هلا كثير بيقولوا لكم ما بيتقشر، لا لا بيتقشر، طولوا بالكم. هلا بتفتحوا هيك بتلاقيه مو مقشر، بتقوم بتجيب سكين وبتقشره، لانه من طيزه بيتقشر بالمطربان. تلحس الطيزه انت ولا حتى الخرا؟ ما بقى تعرف تقشره بالسكين؟ اكل الخرا شو منه؟ ها؟ خلص قوم جيب السكين.